مدينة بوزنيق ورغم صغر مساحتها تعرف تنوعا بيئيا يتوزع بين الغابة والمجاري المائية والبحر. وتتميز أيضا بقرب الغابة والمراعي من شاطئ البحر، مما يهيئ لهذه الأخيرة الاستفادة من الرطوبة التي تطيل عمر النباتات، وتجعل المراعي المنتشرة على طول الساحل محجا للرعاة القادمين من المناطق الداخلية، خاصة في السنوات التي تقل فيها الأمطار، وهذا ما عرض المراعي للاستنزاف. من المشاهد الغريبة وجود مرعى بمحاذاة شاطئ الداهومي، وهو مشهد يقل نظيره. هذا المجرى المائي يسمى واد غبار، وتعلوه طبقة من الطحالب لضعف انسياب الماء فيه. تنمو في هذا الوادي العديد من النباتات والأشجار، سميت الغابة والشاطئ بالداهومي نسبة إلى سفينة ألمانية تحمل اسم مستعمرة ألمانية سابقة تسمى اليوم بنين. وهذا جزء من السفينة الألمانية المدمرة. الأشجار السائدة في المنطقة هي أشجار الأكاسيا والأوكاليبتوس، وشجر الأوكاليبتوس هذا دخيل على المنطقة، كما تنمو شجرة الدرو، وهو شجر أصيل ينمو في أماكن مختلفة من المغرب. هذا الوادي تعلوه طبقة من الطحالب لضعف انسياب الماء فيه، وهو وإن كان ظاهره يوحي بالسكون فإن باطنه ومصبه يعجان بالحياة. تنمو في هذا الوادي نباتات أخرى متنوعة كالقصب والسمار، اللذان يعتبران ملاذا للحيوانات المائية والبرمائية. كلما اقتربنا من مصب النهر كلما ازداد نشاط وحركة الكائنات، خاصة الطيور التي تقتات على الأسماك الصغيرة والشراغف، ومنها هذا الطائر الذي يتميز بطول الساقين والمنقار.
يتكاثر بالقرب من الأنهار والشواطئ والمياه الراكدة، يبني عشه بجانب النهر، ويبيض من 3 إلى 4 بيضات، وتدوم مدة الحضن 25 يوما. هذا الطائر البني اللون ذي المنقار الطويل يتواجد بكثرة، ويعيش بجوار الأنهار وفي المياه الضحلة، سريع الحركة. هذا الطائر هو طائر دجاج الماء، ويعيش هو أيضا في المياه الضحلة والأنهار والبحيرات، يتغذى على الأعشاب التي تنبت في القعر، ويبني عشا طافيا فوق الماء، يبيض 12 بيضة. مالك الحزين يبني عشه على الأشجار، تبيض أنثاه من 2 إلى 5 بيضات، وتتناوب مع الذكر في الحضن لمدة 20 يوما، يتغذى على السمك والضفادع والحشرات. هذا مشهد الغروب، حيث قرص الشمس يتهاوى ببطء خلف مياه البحر التي استعارت لونا ذهبيا خلابا. هذا الضفدع من الحيوانات البرمائية، يعيش قرب الأنهار، وينشط ليلا، ويفضل الاختباء نهارا.
يتوالد خلال شهري مارس وأبريل. يتغذى على الحشرات والحلزون ودود الأرض. هذان زوجان من البط البري فضلا مغادرة النهر تحت جنح الظلام مخافة أن يجنح بهما ضوء النهار إلى جراب أحد الصيادين. يتم التزاوج عند البط البري أواخر فصل الشتاء، ويبني العش أواسط الربيع. يبيض من 8 إلى 12 بيضة، ويتم التفقيس في اليوم 24 أو 28، ويفقس البيض كله خلال 24 ساعة. هذا مشهد شروق الشمس، حيث تتسرب أشعة الشمس الذهبية من خلف أوراق الأشجار لتبعث الدفء في الكائنات الحية. المجرى المائي هذا يدعى وادي سيكوك، وهو ناشئ من مخلفات المياه العادمة التي تقوم محطة تصفية المياه بمعالجتها. سلحفاة النهر تعيش في الأنهار والبحيرات، تبيض على الضفاف وتتغذى على النباتات وبقايا السمك. تتميز بالحذر الشديد، فتغطس في الماء بمجرد رؤية شيء أو سماع صوت لم تألف سماعه.
وادي بوزنيقة، حيث يظهر الخليج الذي أنشئ حديثا، فمجرى الوادي تملأه مياه البحر، وبذلك فالصورة معكوسة، فعوض أن يصب النهر في البحر فإن البحر هو الذي يصب في الوادي. هذا مرسى بوزنيقة، ويلاحظ خروج قوارب الصيد محملة بمختلف أنواع السمك الذي يباع بعين المكان. طائر النورس يتغذى على الحشرات والرخويات والضفادع والسمك، وهو طائر أصبح يتصف بالكسل والانتهازية، فقليلا ما يصطاد بنفسه، وأصبح يعتمد على ما يلقى إليه من الصيادين، وهو يتكاثر على الشواطئ والمراسي. هذه قنطرة وادي الشراط، معلمة المدينة التي أصبحت جزءا لا يتجزأ من المحيط البيئي لها، وعنوانا بارزا لوادي الشراط. هذا الوادي يزخر بأنواع شتى من الأشجار كالأوكاليبتوس والتين والزيتون البري الذي يسمى بجبوج، وشجر الصنوبر والفلين الأخضر والنخيل
إلى غير ذلك من الأشجار. كما تتواجد بالوادي أنواع مختلفة من الطيور أبرزها طائر اليمان. هذه لوحة قام الماء بتشكيلها، وتظهر جذور الأشجار وقد لبست طبقة من الكلس، كأنها تحاول تحدي عوامل الزمن لتعيش طويلة وحتى لا تتحول إلى سماد أو رماد في تنانير الحطابين. يقوم نادي البيئة الغزالة بإعداد يتيماء العينين بزيارة تربوية إلى حريسة بوزنيقة لتربية الخيل، قصد إطلاع التلاميذ على جمال الفرس، خاصة الفرس العربي، ومعرفة خصائص السلالات المختلفة التي تحتضنها الحريسة. أولا كنبغي نرحب بكم في المؤسسة ديالنا. فالمؤسسة ديالنا فهي الحارسة الجهوية صباح الخيل، تابعة لوزارة الفلاحة، مديرية التربية والمواشي بالضبط، وزارة الفلاحة. الدور ديالها الأساسي هو تحسين نسل الخيول،
اما بطريقه مباشره يعني التزاوج المباشر او بطريقه اصطناعيه يعني التلقيح الاصطناعي. ف زياده على الدور ديال التوالد اللي كتقوم به المؤسسه ديالنا، فهي كذلك كتقوم بالتأطير ديال جميع التدهورات اللي كيكون فيها الحصان في المنطقه اللي ما بين الرباط والدار البيضاء حتى المنطقه بن سليمان. بحال المؤسسه هذه عندنا في المغرب 5 مؤسسات. كاينه مؤسسه الحارسه الجهويه لمراكش اللي كتقوم بلونكادرومون ديال جميع التدهورات اللي فيها الحصان في جهه الجنوب. كاينه الحارسه الجهويه الجديده اللي كتغطي المنطقه ديال دكاله. كاينه الحارسه الجهويه ديال بوزنيقه اللي تكلمنا عليها. كاينه ديال مكناس اللي كتغطي المنطقه ديال الاطلس المتوسط. وعندنا الحارسه الجهويه ديال وجده. وجده هذيك المنطقه الشرقيه. فعندنا 4 ديال الحارسات اللي تبناو في عهد الاستعمار اللي بناوهم النصارى هما هذو اللي ذكرنا، وهذه هي الحارسه اللي تبنات في عهد الاستقلال. هنا بدينا سنه 1994 يعني بدا العمل في هذه الحارسه هذه. وهذه يعني من بين المميزات ديالها هو انه فهي حارسه يعني الاتجاه ديالها هو توالد يعني الفرس العربي الاصيل. تقريبا هذه المميزات ديال هذه الحارسه هذه. بالنسبه للحارسه ديال الجديده فهي كتميز بالفرس الانجليزي. بالنسبه لمراكش وجده ومكناس العربي البربري ولا البربري. فهنا علاش هذه الحارسه فيها بزاف ديال الخيول العربيه؟ لانه عندنا حدانا الحارسه الملكيه الفرس العربي الاصيل ديال المرحوم الحسن الثاني، وكاينه بزاف ديال الضيعات اللي فيها تربيه خيول، فيها تربيه خيول عربيه اصيله. تقريبا هادو هما يعني الدور ديال الحارسه ديالنا. والتأطير كيتم اما التأطير في المباريات ولا التأطير في التربيه. يعني المسار ديال فاش كيكون التزاوج وكيعطي الزياده ديال واحد الحصان صغير ولا انثى، يعني حنا اللي كنديروا كنتبعوا هذاك الحصان الصغير. يعني كنحاولوا كناخذوا عينات من الدم ديالو كنصيفطوها للمختبر اللي كاين في الرباط الانستيتيو الحسن الثاني معهد البيطره الزراعه والبيطره. وتما يعني الى خرج بان العينات ديال الدم مطابقه للاب والام، انذاك فقسم مرابط الخيول اللي كاين في وزاره الفلاحه كيقوم باعطاء هذا الحصان هذا ورقه التعريف ديالو اللي كتجي عندنا حنا، وحنا هما اللي كنعطوها للمربي. يعني هاد المؤسسات هادو فهما صله وصل ما بين مربي الخيول والاداره المركزيه اللي عندنا في الرباط. تقريبا هادو يعني كنقوم بزاف ديال الادوار. المهم اي مانيفيستاسيون ايبيك فالوها هو اللي كيتكلف بها. دونك فهادي نظره شموليه على يعني الطريقه اللي كنخدموا بها والدور ديال المؤسسه. ومع الزياره غنحاولوا نشرحوا امورات اخرى ان شاء الله الرحمن الرحيم. بالنسبه للخيول اللي عندنا الانواع، عندنا الفرس العربي الاصيل بطبيعه الحال، عندنا الفرس الانجليزي، وعندنا العربي البربري والبربري. تقريبا عندنا 4 ديال الانواع ديال الخيول اللي كاينه هنا. فزعما لتلبيه جميع حاجيات المربي، لان كل واحد شنو عنده، كل واحد شنو كيبغي. فالاداره ديالنا تلبيه يعني الطلبات ديال المربي الخيول كتحاول تنوع من الانواع ديال الخيول. دونك هذه نظره شموليه. هنا غتلقاو جميع المعلومات المتعلقه بالحصان. هنا الاسم ديالو، النوع ديالو، تاريخ الازدياد ديالو والسلاله ديالو. يعني ورقه تعريفيه. يعني فاش كيجي الفلاح ولا هذا يعني كيجي كيعرف هذا العود الاسم ديالو، النوع ديالو، خصوصا النوع، لانه الفلاح يعني كل واحد الميول ديالو. كاين مربي الخيول اللي مختصين في سباق الخيل ولا تربيه الخيول العربيه الاصيله اللي متجهه للسباق، لانه هنا عندنا 2 ديال لي زيبودغوم، عندنا واحد ديال انفا وعندنا واحد ديال الرباط. دونك الناس هنا يعني عندهم ميل اكثر للسباق ديال الخيول. وكاين ناس اخرين اللي عندهم الميول للفن التبوريده، داكشي علاش كيديروا البربري والعربي البربري. يعني كل فلاح والميول ديالو. دونك هادشي اللي كاين. دونك غتشوفوا الخيول ومن بعد غنخرجوا لكم واحد 2 ديال الانواع ونحاولوا
16 يونيو. من غير هذا الشيء ما يمكنش نديروا التزاوج بالنسبه للطفل. هذا القانون هذا هو القانون اللي عندنا 4 شهور في العام. علاش؟ لانه لانه مده الحمل ديال الانثى عندها 11 شهر. اذا درنا عمليه حسابيه، اذا درنا الاخصاب في هذه الفتره هذه، يعني الزياده غتجي ناقصه بعام، دونك غتلقى باقا الشتا باقا الربيع، دونك العوده تقدر تلقى الخضوره وداك الشيء باش الرضيع يلقى الحليب ويلقى. دونك هذا عمليه حسابيه، هذه هي الفتره اللي كينص عليها القانون. من غير هذا الشيء، لانه كاينين الناس حنا كنعطوهم الرخصه باش يديروا ليه الاخصاب الناس اخرين، الا جا دار الاخصاب من غير هذه المده هذه ما كنقبلوش ليه الوثائق ديالو. دونك هذه هي المرحله ديال الاخصاب. هذه اونتر بارونتيز باش المنظار. هنا كنديروا التلقيح الاصطناعي، فهذا هو المنظار، هذا هو ليكوغرافي، يعني كنديروه بار فوا ريكتال ماشي فاجينال من الفوق، عاد كنشوفوا الوالده شنو كاين فيها. يعني كنشوفوا واش العوده اسكي لي اون شالور، اسكي لي با اون شالور، واش لي جيستون ولا لا، واش كاين ان فوليكول، لانه كاين العوده اللي كتكون اون شالور ولا كاين اللي با بريت بور فير لا سايد. دونك كنتسناو حتى كيكون ان فوليكول اللي هو يكون كبير، كتكون بريت ا اوفولي، بارفوا اون ليد افيك لي هرمون، وعاد ديك الساعه كنديروا لانسيميناسيون. من بعد لا ديغنيير انسيميناسيون 15 جور ابخي كنديروا كونترول دو جيستاسيون، كتقدر تبين العوده واش حامله ولا لا. من بعد ان موا يدمي تقريبا كنهضروا على لا كونفيرماسيون، سيتادير بان داكشي راه دار التعشيش، لا نيداسيون، دونك هذيك اللي كونفيرم. فاش كتكون بريزومي في الاول كيكون لو ريسك ديال كنسميو ريزوربسيون، يعني كتسرد هذاك الشيء ما كيبانش ليه. من بعد كيولي افورتومون، اجهاض ولا اش كيقولوا باللغه العربيه. دونك هذا هو المنظار باش كنخدمو، وهنا كيبان لنا كلشي. صافي. هنا كما كتشوفوا هنا العوده كتدخل، كنسدو عليها هذا سميتو، هذا لحمايه المستعمل، اما الانسيميناسيون ولا هذا. دونك كيكون شادها واحد تما. هنا المختبر الصغير. المهم بالنسبه للتلقيح الاصطناعي فالتزاوج مباشر معروف. بالنسبه للتلقيح الاصطناعي كنستعملوا كيتسمى ان فاجان ارتيفيسيال، c'est-à-dire on simule les conditions naturelles ديال لا جومون. دونك هنا في كنديروا هذه كاين هذا الكابيشون كيجي الفوق، كنديروا انجين جوتال يعني اوتيليزي اونيكمون كل عاود بوحدو، وكنديروا هنا ان ساشي دو ريكورد بحال هكا. اون كونتاكت مع لا سومونس يعني مع لو سبيرم، خصها تكون ستيريل و ا تمبيراتور دو 37 دوغري، يعني داكشي ديال لو كور ديال الانسان. هنا كنديروا الشرشي. من بعد فاش كناخذوا لا سومونس، فاش كنديروا بالنسبه كنختاروا تكون انثى يعني قابله، وكيطلع فوق منها العود. هنا اون كونفيرتي لا فيرج ديالو في لو فاجان ارتيفيسيال، وكناخذوا لا سومونس. من بعد فاش كناخذوا لا سومونس، لانه كيكونوا فيها لي زامبورتي، كيكون فيها بزاف ديال الامور، يعني كنخليو اونيكمون لي سبيرماتوزويد. دونك هنا كنديروا ان فيلتر، يعني هنا هذا هو لانكوباتور كيكون ا 37 دوغري. دابا الماتيريال متفايله انه ساينا خدمه. دونك كنديروا ان فيلتر هو هذا، وكنفلتريو لا سومونس. من بعد كنديروا اون في ميكروسكوب باش نعرفوا اشنو كنانجيكتيو لداخل، لانه الا كنديروا شي حاجه خايبه لداخل او ريسك دو باش نمرضوا العوده. دونك خصهم يكونوا لي سبيرماتوزويد يكونوا كاينين ويكونوا موبيل. كنقولوا التراس يعني موبيل في اتجاه يعني اتجاه البويضه. التراس كنسموه حنا التراس يعني غادي فوالا. دونك هذا الشيء. ومن بعد الا كانوا عندنا لا سومونس كافيه، عندنا عدد الانثيات قليل بالنسبه للا سومونس عندنا كثيره، ما كنديروش كيتسمى ان ديليور. الديليور هو سي لو ميليو باش كنديروا هذوك السبرماتوزويد فين كيعيشوا. هذا كيكون ديليور سبيسيال، يعني كيتغذى منه داك لو سبرماتوزويد لداخل.
الى عندنا كافي من داكشي ما كنديروش ديليور، كان اون انجيكت المهم كناخذوا اون سوران، كان عندنا اون سوند هادي هي لا سوند، كناخذوا لا سوران اون سوران المهم هذا، وكنديروا ان بون ستيريل يعني جوطاب معقم بحال هذا، ها هو قفاز معقم يعني استعمال واحد لانه الخليط ديالنا لداخل، وكان نجيك هنا كنديرو ديك لا سوران هنايا، وكندخلو يدينا لداخل، وكنحاولوا نمشيو للفم الوالده، وكنحاولوا ندخلو هاد لاصون شويه، كنعاونوا لو سبيرودوري باش يوصل، ايوا نجيك لاسينا. وهذه هي الطريقه، هذه هي الطريقه العامه اللي كنديرو بها اللقاح الاصطناعي. عندنا هنا في الحريسه فكاين الفرس العربي الاصيل، هذا نموذج من الفرس العربي الاصيل. اهم ميزه ديالو هي كيكون فرس رشيق، فالمميزات ديالو كاين عنده راس صغير مقعر من جهه الانف ديالو، اعين بارزه، بالنسبه للانف ديالو كيكون كبير لانه كيكون عنده واحد لا كاباسيتي باش يريسبيري، وهذا بالنسبه لاطاي ديالو فهي قامه متوسطه، بالنسبه للقوائم ديالو فهي نحيفه كتكون رقيقه، بالنسبه للديل ديالو فهو امتداد للعمود الفقري ديالو اللي كيكون الديل ديالو مربوط فوق، داكشي علاش البيرسونال فاش كيكون اوغالو كيهز الديل ديالو. فهادو اهم المميزات ديال الفرس العربي الاصيل، وهو معروف بالصبر ديالو وقدره التحمل، داكشي علاش في السباقات ديال لونديرونس فالبيرسون عرب كيكون يعني كيتحمل بزاف. تقريبا هادو هما المميزات ديال الفرس العربي. فالاصل ديالو هو ماشي بالجزيره العربيه، وفاش جاو المسلمين لهنا وغزاو هاد المنطقه جابوا معاهم الفرس العربي الاصلي. عنده بزاف ديال الاستعمالات، فاما سباق الخيل، اما البوتي الموديليالور، الكونكور ديال الشوط. هذا الحصان فهو حصان عربي بربري، اللي هو تزاوج ما بين الفرس العربي والفرس البربري، فهو كيجمع ما بين بطبيعة الحال كيجمع ما بين المميزات ديالهم بجوج، كيجمع ما بين الطاقة ديال العربي والضخامة ديال البربري، لأن الفرس البربري معروف بالضخامة ديالو، يعني كيدير ان بون كروازمون كيما شفتوا، فهو كيكون مسكلي على الفرس العربي، فالراس ديالو كتكون ان بو لو، كتكون ثقيله شويه، كيكون ما كتكونش عنده ديك القعيره اللي كاينه عند البيرسون عرب، كنقولوا حنا كيكون مدرقب، الراس ديالو كيكون مدرقب باللغه العاميه. بالنسبه للقوائم ديالو كما كتشوفوا فهي كتكون غليظه شويه على المقارنه مع الفرس العربي. بالنسبه للذيل ديالو كيكون مربوط لتحت، ماشي بحال كيكون فونسي، كيكون داخل كما كتشوفوا، فاش هو كيكون داخل ما كيكونش واقف. دونك هادو اهم المميزات ديال الفرس العربي البربري. بالنسبه للاستعمالات ديالو فهي استعمالات كثيره، من بينها يروندوني، كذلك فن التبوريده، هناك كذلك استعمالات بالنسبه يعني لي كونكور ديال لي زراباب اللي ولاو كيداروا دابا ولاو دي كونكور. هادشي من بين المسائل اللي دارتها وزاره الفلاحه باش تلبي هذا النوع. دونك هادو كل ما يتعلق بالنسبه للفرس العربي. هذا هو الفرس الانجليزي، يعني فهو يعني لاسبي ديالو اسبي لونجيتي ديالها كيكون هو مجبد، كيكون عنده
الراس ديالو كبير، كيكون العنق ديالو طويل، يعني كله هو كيكون طويل، ولا الطاي ديالو كتكون عاليه. هادو هما اهم الميزات ديال الفرس الانجليزي، ومعروف بالسرعه ديالو في المسافات القصيره. داكشي علاش كيتستعمل في سباق الخيول في المسافات القصيره، مثلا 2000 متر 2400 2500 متر. هادو هما اهم الميزات ديال الفرس الانجليزي. وقام النادي أيضا